تحركت قارات العالم فأنجبت جزرا تربعت في المحيط الأطلسي أو بحر الظلمات كما يحلو للكثير تسميته. بقيت هذه الجزر متناثرة بين أوروبا التي تبعتها الجزر سياديا وإفريقيا القريبة منها جغرافيا والتي لا يفصلها عنها سوى بضعة أميال. وبين السيادة السياسية والجغرافيا ما يزال تاريخ جزر الكناري متأرجحا، إذ أطلق عليها العرب تسمية جزر الخالدات أو جزر الأرخبيل، وسماها الإسبان بجزر الكناري، بينما يحلو للبعض تسميتها الجزائر الخالدات. رحلتنا اليوم إلى جزر ساحرة تاريخها معقد وحاضرها أكثر تعقيدا. جزر السعادة. أسماء كثيرة أطلقت على هذه الجزر، منها الجزر الخالدات والجزائر الخالدات وجزائر السعادة. هي مجموعة جزر تابعة لمملكة إسبانيا تقع في قلب المحيط الأطلسي وتتوجه نحو الشاطئ الغربي للقارة السمراء بالقرب من الصحراء المغربية ومدينة العيون. سياديا تنخرط هذه الجزر تحت لواء إسبانيا وتعد إحدى المناطق التي تتمتع بحكم ذاتي فيها وتتركز في مقاطعتين هما لاس بالماس وسانتا كروز دي تينيريفي، وتتألف من عدة جزر هي تينيريفي وفورتين فنتورا وكناريا الكبرى ولانزاروت ولا بالما وكومارو ولاهير ولا غراتيوسا. وعلى عكس الاعتقاد الشعبي الشائع بأن اسم الجزر مشتق من اسم طائر الكنار، فإن الحقيقة بحسب الباحثين أن الطائر هو الذي سمي على اسم الجزر. أما اسم الكنار فيقال أن معناه جزر الكلاب، وسميت كذلك بسبب كثرة الكلاب ذات الأحجام الكبيرة فيها. ويسود اعتقاد بأن سكان الجزر القدامى كانوا يعبدون الكلاب ولهم علاقة بقدماء المصريين في عبادة أنوبيس. كما تشير مصادر أخرى إلى أن أصل الاسم يعود إلى قبائل بربرية سكنت جبال الأطلس في المغرب اسمها الكناري. أيضا يقول البعض أن التسمية يقصد بها كلب البحر. أما سكانها الأصليون فيؤكد كثيرون أنهم من الجوانش ذوي الأصول الأمازيغية، وأولئك معروفون بأنهم قدسوا الكلاب، حنطوها وعاملوها كحيوانات مؤلهة. تاريخ عريق. قبل الغزو الأوروبي كانت الجزر مأهولة كما ذكرنا بالجوانش الذين يعدون السكان الأصليين لهذه الجزر، ما يؤكد أنها مرتبطة عرقيا وثقافيا مع البربر في شمال أفريقيا من المغرب والجزائر وموريتانيا ومالي. وقد جاءوا مع الفينيقيين أو الرومان سنة 1100 قبل الميلاد. وقد ذكر مؤرخون أن بحارا عربيا أندلسيا هو القبطان ابن فاروق زار جزر الكناري سنة 999 ميلادي. وفي كتب التاريخ لابن خلدون وجد ما يؤكد أن العرب استطاعوا الوصول إلى الأرخبيل، بل وأدخلوا الإسلام إلى جزر الكناري. الاحتلال الكبير. تعود بداية سقوط الجزر تحت الاحتلال الأوروبي إلى تضعضع إمارة بني الأحمر في غرناطة بالقرن الخامس عشر ميلادي، إذ بدأ الخلاف آنذاك يدب بين أمراء المسلمين، لينتهز زعماء البرتغال وقشتالة إسبانيا حاليا الفرصة للقضاء على الوجود الإسلامي في هذه البقاع فيما سميت بحروب الاسترداد. وكانت غرناطة آخر هذه القلاع. وبعد سقوط الأندلس أطلق بابا الفاتيكان يد إسبانيا في الساحل المتوسط للمغرب والبرتغال في الساحل الأطلسي وفق خطط لتحويل أقاليم الغرب الإسلامي إلى النصرانية، عملا بوصية الملكة إيزابيلا الكاثوليكية التي نصت على ضرورة غزو الكاثوليك لبلاد المغرب وتحويل المسلمين المغاربة إلى المسيحية. وقد احتل النورمان الموالون للملك إنريك الثالث ملك كاستيا الجزر، ومنذ ذلك الوقت صارت تابعة للتاج الإسباني. تطور ملحوظ. في السابق كانت الجزر عبارة عن أراضٍ زراعية فقيرة لا يزورها سوى علماء الأحياء والجيولوجيون حتى فترة الستينات من القرن الماضي، حين تم إنشاء عدد من المطارات. تحولت الجزر بسببها إلى قبلة للسياح الأجانب بسبب جمالها الطبيعي النادر في أوروبا، وهي تجتذب اليوم السياح عبر شواطئها وطقسها الجميل ومعالمها السياحية الطبيعية النادرة، خصوصا جزيرة كناريا الكبرى التي رغم صغر مساحتها تتنوع أشكال التضاريس الطبيعية فيها بشكل مذهل لدرجة إطلاق لقب القارة المصغرة عليها.
أما جزيرة تنريفي وهي أكبر جزر الكناري فيقصدها ما يقارب 5 ملايين سائح سنويا، وتعد مكانا رائعا للسياحة بسبب جمال الطبيعة الخضراء فيها واعتدال الطقس على مدار العام. كما تتميز جزيرة تنريفي أيضا بأنها وجهة مفضلة لمحبي رياضة الغوص والرياضات المائية مثل ركوب الأمواج والإبحار الشراعي. كذلك توجد فيها مدينة لا أورتافا القديمة وواد يتجمع فيه هواة رياضة التسلق، والمدينة القديمة سان كريستوبال دي لا لاغونا والتي تصنف كأحد مواقع اليونسكو للتراث العالمي وتعد العاصمة الثقافية للجزر. أما جزيرة كناريا الكبرى فتتناقص فيها المناظر الطبيعية على عكس أخواتها، فهي تقع على بقعة صغيرة من الأرض تكثر فيها الشواطئ الرملية وفيها صحراء ذات كثبان رملية تشبه تلك التي تميز الصحراء الكبرى. ويخضع ثلث مساحة الجزيرة لحماية برنامج المحيط الحيوي من اليونسكو. أما الطقس فيميل في الجزء الشمالي للجزيرة إلى البرودة، بينما ترتفع درجة الحرارة في القسم الجنوبي. جزيرة فويرتيفنتورا هي جزيرة بركانية تعد مكانا مثاليا لهواة ركوب الأمواج والتزلج الشراعي. أيضا تنتشر على كافة شواطئها مراكز تعليم وممارسة هذه الرياضات، وتصنف أيضا ضمن برنامج المحيط الحيوي من اليونسكو. جزيرة لانزاروت هي أيضا جزيرة بركانية فيها عدد كبير من الفنادق والمنتجعات الساحلية وتتميز بمناظرها الطبيعية العجيبة. هل هي جزر مغربية؟ على مدى التاريخ وجد جدل حول مغربية هذه الجزر، حيث يعدها المغاربة جزرا مغربية لوقوعها على الساحل الغربي للمغرب، ويعتبرونها محتلة من إسبانيا في المحيط الأطلسي. وبين الفينة والأخرى يوشك المغرب على ترسيم حدوده البحرية مع إسبانيا لترتفع الأصوات في مدريد رافضة تحركه، وتسارع مدريد إلى نشر طائرات حربية فوق جزر الكناري موجهة رسائل تحذيرية إلى الرباط للتراجع عن ذلك. فالجدل مستمر دائما على ترسيم المياه الإقليمية بين المملكتين المغربية والإسبانية، ومنذ أعوام وضعت الحكومة المغربية قرار ترسيم الحدود البحرية الذي ينتظر أن يصادق عليه البرلمان المغربي. ويثير هذا القانون غضب مدريد خاصة بعد الاكتشافات النفطية في المنطقة عام 2017. ويضم هذا الخلاف على السيادة أيضا جزر سبتة ومليلة أيضا، جميعها تطالب بها الرباط وتعتبرها محتلة بشكل غير شرعي، ذلك لأن المسافة بين الجزر وسواحل المغرب تقل عن 100 كيلومتر لتعتبرها ضمن الجرف القاري الخاص بها. وجهة سياحية لمحبي الدفء. يبلغ حجم اقتصاد جزر الكناري نحو 25 مليار يورو، حجم كبير منه جاء من تدفق رأس المال الأجنبي خلال الثمانينات والتسعينات من أجل التنمية السياحية. ومنذ عام 2017 بدأت شركة ريبسول الإسبانية بالتنقيب عن البترول في المياه الإقليمية للجزر، بعد أن ثبت وجود احتياطيات يمكنها أن تنتج 100,000 برميل يوميا لتغطي 10% من الاحتياجات الإسبانية. وتتميز جزر الكناري بمناخها الدافئ شتاء الذي يجذب إليها ملايين السياح الأوروبيين هربا من صقيع الشتاء الأوروبي. كذلك تجذب الجزر السياح البريطانيين بنسبة ثلث السياح الزائرين، يليهم السياح الإسبان ثم الألمان. ورغم أنها جزء من إسبانيا فإنها تتبع التوقيت البريطاني، تضم 8 مطارات وشبكة طرق حديثة تربط أطراف كل جزيرة، كما ترتبط الجزر ببعضها بشبكة بحرية تنقل المركبات والبضائع والسياح. وأكبر مطار في الجزر يقع في غران كاناريا، وهو الخامس حجما في إسبانيا، بينما ميناء لاس بالماس هو أكبر ميناء بحري ورابع أكبر ميناء تجاري في إسبانيا. وقبل أن تصبح الجزر وجهة للسياحة كانت تعتمد على زراعة المحاصيل المدارية مثل قصب السكر. وفي مرحلة لاحقة شهدت الجزر هجرة جماعية إلى العالم الجديد في أمريكا الجنوبية وجزر البحر الكاريبي وتكساس وكوبا. وما تزال حضارة وتقاليد أهل الكناري سائدة في بعض الدول اللاتينية مثل بورتوريكو. وإضافة إلى أنها وجهة سياحية بامتياز، فإنها أيضا تعد أحد الوجهات المحببة للاجئين من المغرب والجزائر والسنغال ومالي وموريتانيا والمغرب، حيث تستقبل الجزر ما يصل إلى 2000 مهاجر شهريا.
بينما ينظر إليها الأوروبيون على أنها دولة أوروبية، يتطلع إليها المغاربة على أنها أندلسية بامتياز، ويعتبرونها من التحف العربية المعاصرة القليلة التي تذكر بإرث تاريخي مهم يرتبط بالأندلس المفقودة. حتى أن الباحثين العرب حين يزورون الجزر يستذكرون ولادة بنت المستكفي وابن زيدون. كذلك تذكرهم بقصيدة محمد أحمد المحجوب التي أطلق عليها الأندلس المفقود، وقال في جزء منها: نزلت شطك بعد البين والهانا، فقذفت فيك من التبريح ألوانا، وسرت فيك غريبا ظل سامره دارا وشوقا وأحبابا وإخوانا، فلا اللسان لسان العرب نعرفه، ولا الزمان كما كنا وما كان، ولا الخمائل تجينا بلابلها، ولا النخيل سقاه الطل يلقانا، ولا المساجد يسعى في مآذنها، مع العشيات صوت الله ريانا.